أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا ولا تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الله أكبر. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وتغفرنا قدرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. استغفر الله استغفر الله. استغفر الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. بسم الله الله أكبر.
तीसरा चक्कर